Parce que انت وراجل كنتو طول النهار نتوما النميمة والمشاكل مع الناس. دوكا ولاو رجال يقعدوا في القهوة تاع راجلك بابات ولادك ويتفرجوا فيك ويخزروا فيه. القحبه تاع مرتو. انا قحبه صاي فهمنا بلا ما تعيطي يا اختي، ديري ميكرو فهمنا. On a compris ma chérie، on a compris. كاع قحبنا وسطرنا رواحنا وكملنا وصاي. انت عاد بديتي القحوب، alors نعطيك نصائح في القحوب لانه احنا حبسنا القحب صاي، شطحنا ورمينا المحارم. كي تكوني قحبه ما لازمش تقولي انا قحبه. كي تقولي قحبه يعني راكي باغية تولي قحبه، مازال ما تقدريش تكوني قحبه. باش اللي يدير les passes ماشي قحبه. باش تكوني قحبه لازم تكوني لامه. انت ماشي لامه، انت سيحقه، فهمت؟ انت غير سيحقه، وحده سيحقه تاع كاسكروت تاع ساندويتش يعطيك المصروف باش تعمري ال caddie، هذاك هو مستواك، فهمتيني؟ انا نعطيك نصيحة تاع قحبه قديمة، غادي تعطيك نصيحة يا القحبه الجديدة. كي تبغي تولي قحبه بشوية برك، تقحبي غير بشوية وضربي ال silence والطم وخدمي شغالاتك بلا ما يسمعوا بك الناس. راكي ديري في la pub روحك باش يجيو ينيكوك. القحب في لندن هاك كي دايرين، شكون اللي تجينيك؟ كنتي غير اللي عروبي كيما انتي. عندي صحاباتي قحبات حاشاكم وحاشا قدركم، دوكا ولينا نتحاكاو. تشوفيهم la taille مخدومة والبزول مرفود والترام كيفاش والشعر كيفاش والعينين كيفاش والشفارتين كيفاش والدنيا كيفاش. تينيكوك بشحال؟ 40 pound، 50. كحلي كحلي ساسكا وقاعدي في الطرواكه تاعك وتشب تشب على تمك. لا نجي لك لندن، انا نجي نوقف لك قدام دارك وانا نجيب لك la police تاع الصح يا الكلبة. ازيل خامجه واش راكي دايرة؟ بالك تغلطي، اني قلتها لك. ولا ما تامنيش روحي شوفي غير في الانستغرام تاعي مع من ندور. رورو القمر حبيبتي الغالية، فهمتي؟ تشب على تمك فوحه انت كذي باش توصلي هذه مازال تجري حبيبتي. انا ساكنة في pavillon، pavillon شريتيه بدراهمك، pavillon عطاتك الدولة. سلامات يا ابو الهوى، سلامات على بريطانيا المعفنه. Pavillon عطاتهولك بريطانيا، شريتي بدراهمك، انت ما شريتي والو، انت حدك شريتي فريجيدير والماكله شريتها جايقه، شريتها ويلي. الجوع الجوع والنوع. Thank you على الهدايا حبيباتي. انت جوع يا بعد قلبي، كحلي على 17 كا كحلي، شلي عينك تطلعيني انت. هذا هو اللي قالك علمناهم الصلاة سبقونا للسجاده. انت متتبعه تاعي، انت متتبعه تاعي، انت من العشاق تاعي، انت من عشاقي يا بعد قلبي، انت من العشاق من المتتبعين تاعي، انت fan، انت t'es une fan révoltée، هاك وحدك بالك تفهميهاش، فهمتيني؟ يلا tu pues you are كيفاش يقولوا فايحه you're تشيذي. يلا روحي طبقي الزوار تاعك، مانيش حابة نحبس لك قلبك وتشوفي الفانكا، فهمتيني؟ مانيش حابة يحبس قلبك، خليوها في 17 نقول لك تصبحي على خير. OK كي يهضروا الملكات انت يا معوجة الفم بين فمك خانز من المواكل طول النهار وانت تهفقي حتى باللحم وما عندك شي مسم اللي فيك. والولاد اللي راكي تعايري بهم يا الكلبة يا المطلوقه يا السلوقي يا عره النساء اللي تبراو منها مواليها. تفو الحمد لله ما عنديش مواليه يتبراو مني، الحمد لله. انت اللي راهم متبريين منك مواليك، اروحي نقول لك ولا ما نقولكش نخاف نضرك. وقاعد يسبي اخر مرة نرد عليك parce que انا نحبش انا كي ندابز مع الاكابر باش نجيب، وما الاصاغر كيما انتي ça ne vaut pas le coup ma chérie. Voilà افرحي parce que زادوك les followers. على ظهر طاطاك ريبيكا المعلمة، الأستاذة تاعك. جاوك les abonnés، قولي لي، قولي مبروك، قولي لي thank you ستي ريبيكا. حمزة، I love you. Alors دوكا ترفدي قشك والدنيا مستويات حبيبتي. انا الخير باين عليا بلا ما نهدر، باين عليا، ومن قال عكس ذلك فهو كذاب. انا الخير باين عليا كذي، وانت يا اختي شفناك ساكنة في الكوزينه. شوفي غير شحال من j'aime عندي. هذا وين درت ال live درتو عندي 12 دقيقة، ها 1 million like. انتي تطلعيني انا. شوفوا، نقول لكم تصبحوا على خير وروحوا تعلقوا في الاخر اخر واسمه، please، هذا طلب وليس امر. اخر فيديو شحطوا لي like وخلوا لي تعليق. انت السلطانه ريبيكا تتكلم والكل يتألم. انت عندك 2K حبيبتي. شوفي، كحلي كحلي، انا اللي عندي الحب تاع الناس، وانت عندك هذوك العجايز، هذوك النقافات اللي يكرهوني parce que ما قدروش يديروا واش درت، parce que قلبهم كحل. هذوك اللي راهم يدعموا فيك، عندك الحق. شوفي لالاك شحال من واحد راه يدعم فيها، جيبي طز. الحمد لله. Excuse me حبيبتي باش تلحقيني، ما قدروش عليا. تقدري عليا انتي. تصبحوا على خير mes amours، نخليكم، نحبكم بزاف بزاف بزاف. قولوا لي عيد ميلاد سعيد، اليوم عيد ميلادي، نهار ربي عطاني.